شكون اللي راه هنا؟ الله الا الحباب. السلام عليكم. اخبارك اسيدي؟ واش حالك؟ ياك لاباس؟ ياك الامور سلامات؟ اخبار الميمه، اخبار الوالد، اخبار الوليدات والخوت واللي ميتين مساكين الله يرحمه، وانتم الله يبقى عليكم السر، ما نساو فيكم حتى واحد من القماطين العكاز. ايوا اش كنديرو دروك؟ ما تروح تجي تسالى معايا هنا في الغابة مزينها. ايه، واش الادمي كيلعب؟ ايوا نمشي نشوف الا قلت شي قريد ولا شي نمشي نلعب معاه. ايوا السلام عليكم ورحمة الله. بغيتو تشوفوا هاد المناظر الزوينة نوريها لكم. ها الشويشيه الاخرى على حق دروك الا قلعتي كنعاود نطق عدي نيت وندير الاخرى. تحياتي. ها انت سيدي، شوف فين راني. تقول لادمي ما كيجوش وما كيصولش، وتسارى وتفجج مولاها الله يرحم بيك. ها واش كنلعبوا؟ واش لادمي كيلعب؟ تحياتي واحتراماتي. ايوا الله يبقى عليكم السر. مشي لادمي ياكل خبيز بعدا وياكل حتى كفيته ولاش. راني بغيت نموت بالجوع، جعت. ها انت سيدي، الله ينورك، راك عزيز وغالي. عندك ولدي ولادي فين مشيت وفين جيت. تحياتي ليك وقول له كاملة حميده كيسلم عليكم، حميده ولد البلاد. وشوف هاد الطبيعة كي مزيناه، ما كنسخاش انا نمشي من هنا. ها القدرون شتو. ها انت سيدي، هذا عكسيمور. اي والله يهنيك هاد الساعة هاد الوقت بعدا. السلام عليكم وتهلا في راسك. Bonjour bonjour toujours. واخا الفرنسية كنتعداو عليها ماش كما انا بعدا نقول اش كنقولوا. ايوا انت سيدي من هاد الرحبه ومن الموضع كنقول لك تحياتي لك. الله يعطيك ويغنيك ولا يصرف خلق عليك. الله يعمل نهار الخيب تكون فيه انت غايب. الله يسلل شوكتك بلادم. الله يعطيك رضاة الوالد والوالدة ويفاجئها عليك وينورك. راك عزيز وغادي وسير فاش راك غادي. الله يكمل سلبيتك على خير، والله يعطيك النجاح في حياتك وفي قرايتك وفي كلش. وإلا كدير شي حاجة الله يعمر ربي يعاونك فيها، والله يسهل لك في ديك الخدمة فاش راك. وتحياتي نيت من هاد البليصه الزينة مزينها كيتفجعوا حتى العوينات. ايوا تحياتي وقول له اخباره وكاع اللي عزيز عليك صيفط له المنشور. قول له من عند حميده ولد البلاد الى عندك النيت، وقول له يدخل اليوتيوب يتفرج فيا، يدير حميده ولد البلاد بالفرنسي ويدخل يتفرج ويدير abonner. ايوا سلم عليه وقول له اخباره وتحياتي لك. السلام عليكم ورحمة الله.